يعني احسن بلاصة في بنزرت نتاع الصيد؟ تاع مصيدة؟ oui، حسب رايك. احسن بلاصة اسمها لوكا. وين تو؟ لوكا ذي ثنية سجنان. هذا نتاع مصيد هكا يعني في البر وفي البحر الداخل بالفلايك والواحد جالدة، فهمت؟ بلاصة اسمها جالدة، تعرفها جالدة؟ اي bien sûr. وبنزرت بنزرت يعني ال centre. بنزرت بنزرت ما يضيس هنا هكا البطاح ولا البونتا غاديك يبدا خارج، فهمت؟ ومن بعد 6 سوايع احسب تو انت ماضي ساعة ما ساعتين ما 3 4 5 6 7 يعاود الماء يدخل، هذاك المد والجزر يدخل مع الحوت. يعني تو ما فماش حوت، مش باش يجي. توا انت وزهرك. والله بالنسبة لي انا معناها congé، je suis en congé. يعني في اي وقت تجي؟ في اي وقت، وين نلقى وقت نجي نوسع بالي، وين نلقى وقت ال congé نتاعي نجي نوسع بالي، نجيب مرتي معايا، مدامتي هاي. تمشوا نحكيو معاها من بعد. نجي نوسع بالي شوي. انا مغرومه بالحوت انت. نموت على الحوت. اي تو قعدت برشا هذي باش طلعت. قعدت برشا، كنت نحكي حتى. لازم تستنى فيها، لازم صبر الحكاية في الصيده. قعدت، هي قاعدة تستنى فيا، ما هيك مازالت حيه. تو شنو نوع الحوت هذي؟ sole اسمها مداز. تاكل بنينه زعما؟ اوه بنينه برشا، شنو؟ تجي مقرونة هكا؟ هكا هذه تجي تعجين مقرونة، شكون ليا ولا ليك المقرونه؟ انت كل مقرونة ولا خليني الحوته. تهنى به. تو من الصباح انت هنا تقعد تستنى تصطاد؟ من الصباح، من 6. هذه 5 كعبة حوت طلعت. وين تو طلعتهم كل كيف؟ شنو الانواع اللي طلعتهم؟ روحت بيهم؟ نسكن هنا، روحت بيهم. مغروم بالصيد مالا، ديما تجي؟ ديما تجي مالا كل يوم؟ مرتين في النهار. ساعة يعني نقعدوا هنا. يعطيك الصحة، تبارك الله عليكم. يعني انت تخدم ولا يعني هذه خدمتك ولا juste غرام؟ شنو رايك نخدم يعني بها الحوته؟ ايه. اوه علي اوه. واللي باش ياكلوا خير مني. ذي الحق والله، عندك الحق. اللي باش ياكلوا خير مني. ياكلوا ولا مش خير وياكلوا وليدي. يعني ال plaisir هكاك، المتعة، تصطاد وكهو. شنو طلعت لنا مالا معلم؟ واحدة كحلية. شو اسمها؟ كحلية. كحلية. انت من غير صنارة لا شبكة اوتوماتيكا. ايه اسمع. شنو هي الحمرا هذه؟ حمرا صنار هذه. صنارة spéciale هذه. ايه سما système. ايش حالك؟